ليش هيك مسوي سعاد؟ ولك ليش؟ رجعوا لي الطنجرة مشحرة ووسخوا لي الغسيلات بالمي الوسخة، وهن اللي عم يكبوا زبالة قدام الباب. الله لا يوفقها هالفوزية، جرستني بالحارة. ولك بتقومي بتذلي حالك وبتذليني معي، انا بده يسبني ويسبك كمان. كله من عمايلها وعمايل جوزها. بتقومي انت بتسبيها وهو بيحمل مرته مشان يبهدلك ويبهدلني. انا ما عم بعرف اخواكي، ما عم بعرف اخواكي. هلا ما عاد تعرف اخواني مشان وحدة قليلة الترباية هي وجوزها؟ لك وانت شو؟ ما انت طلعتي قليلة الترباية اكثر منها. فشرت. يبعت لي قطع لساني، يبعت لي قطع لساني. شو قلتي؟ يبعت لي حمى، يبعت لي حمى، والله ما كان قصدي. أنا فشرتك سعاد؟ عم تقولي لي إلي فشل؟ إن شاء الله بينقطع لساني ابن عمي، إن شاء الله بينقطع لساني. استني عندك. دخيلك ابن عمي، والله مو قصدي. يبعت لي حمى إن شاء الله. شوفي يا بنت الناس، انت هلا خلص ما عاد تلزميني، وشك على اوضتك، بتضبي اواعيكي وبتنقلعي برات البيت. يا ربي الله يوفقك. انت طالق.